السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة أستاذ بن زاد، أهلا وسهلا بكم فيما يخص الحوار الذي يعني كان الأسبوع الماضي حول ما يسمى بإصلاح التقاعد والرفع من سن منظومة التقاعد طبعا، والرفع من سن التقاعد، والذي تحدثت فيه في فيديو يوضح يعني حيثياته. وهذا اليوم حسب يعني تصريح لهيسبريس يؤكد على أن الأمين العام للاتحاد المغربي للشغل المخارق يتبرأ وغاضب بشدة من تسريب توجه الحكومة للإعلان عن 65 سنة كسن للتقاعد مستقبلا. وقال طبعا الأمين العام للاتحاد المغربي للشغل أنه غير معني بخلاصة وزارات الاقتصاد والمالية، مشيرا أصدقائي إلى أن الحوار الذي كان بينه وبين النقابة طبعا وبين اللجنة المختصة بهذا الملف كان فقط يعني تواصليا من أجل الإعلان عن انطلاق أشغال اللجنة المسؤولة عن هذا الملف. وقال أيضا على أن الخلاصات التي يتم تداولها هي خلاصات منجزة من طرف مكتب دراسات أجنبي، تشير هذه يعني الدراسات على أنه الدولة والحكومة تتوجه إلى رفع سن التقاعد ل 65 سنة، وذلك طبعا أيضا كما سيتضمن أيضا الرفع من مساهمة الدولة والمنخرطين في هذا الصندوق من أجل يعني مواجهة العجز الذي يواجهه. إذن مخرق الأمين العام للاتحاد المغربي للشغل يؤكد على أن هذا القرار هو قرار أحادي ولا يهم النقابات بشيء، وأنه لحد الآن ليس هناك تواصل فيما يخص حيثيات هذا الملف، وإنما كما قلت الاجتماع السابق كان تواصليا فقط من أجل يعني تهيئ الأرضية للاشتغال حول هذا الملف. إذن أصدقائي، أظن على أن الوزارة ستتجه والحكومة ستتجه مستقبلا إلى يعني ليس بشكل رسمي، ولكن هناك توجهات من خلال هذه الأقاويل هنا وهناك، وهذه الإشارات تدل على أنه هناك يعني توجه، والله أعلم، نحو إعلان يعني والرفع من سن التقاعد. نسأل الله تعالى يعني ألا يتم هذا الأمر، لأن نحن نعلم هناك مجموعة من القطاعات التي تأخذ من الإنسان كامل طاقته في سن مبكرة، فكيف يستطيع يعني الاشتغال لكل هذه المدة؟ إذن أصدقائي، هذا جديد ما يخص نظام التقاعد أو منظومة التقاعد ببلادنا الحبيب. إذن أصدقائي، إلى خبر جديد وإلى لقاء قريب إن شاء الله تعالى، أودعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.